بنيتي، شوفي هي دابا بنيتي وصل ليا ل 100 ويحبس. وراح الدم يا ماما. لا بنيتي، خالتك قالت لي وصل لها 360. بنيتي، شوفي لي هاد ال audio صيفطتو لخالتك من قبيلة هو يدور. وماما، audio فيه ساعه، ديك الساعة صوني على احسن. بنيتي، تشدني بالهضره، انا نعاود ندير لها واحد اخر. وبنيتي، طحت على واحد الطبيب على مزيناتو في واحد السوق داير 50 درهم يداوي جميع الامراض. ويلا ماما، راه على الشباب. لا بنيتي، طبيبه بنيتي، غتفهمي انت احسن من التليفون. بنيتي، وبنيتي، شوفي، قال لك بنيتي هادو دايرين واحد العرض، قال لك لا خديتي ثلاجه وماكينه الصابون يعطوك معاه مقلة ديال البغري ديك الصغيورين هذيك. بنيتي، شهوتي فيها. بنيتي، خدي انت التلفازه وخدي وحطيني مقيله، الله يرضي عليك بنيتي. بغيت بنيتي الديوره بنيتي، دايرينهم 0 درهم فابور. قال لك لي شدي بنيتي، شوفي الفيديو اللي صيفط لك. شوفي بنيتي، خدي ليا جوج ليا بنيتي. نمرت هاد المرة في الواتساب، ندوي معاها في الواتساب. لا ماما، هاد السيدة ما عندهاش الواتساب. على كاين شي تليفون ما فيش الواتساب؟ هي ما عندهاش. راه كيعطيوه معاه الواتساب، انا عطاوني معاه. لا ماما، انا كنت téléchargé تو لك. انت متاكدة قريتي انت؟ بنيتي، واحد المرة قال لك جرات عليها بنتها من مالك ماما؟ ها؟ مالكي؟ مالك انت يا بنيتي؟ وانت اللي كتشوفي فيا. بنيتي. غادا ماما. نمشي بنيتي نشوف المعلمة بنيتي، التليفون ما بقاش يسرسر ولا عيفنفن بنيتي. راه ماما، شكون اللي محيده لي الصوت؟ لا بنيتي، ولا ديما نديري مسكين، نعطي 1000 ريال بنيتي وقاد لي الصوت ديالو بنيتي. مشى. ويلا ماما، راه كيحيد لي باش الصوت. تفهمي.